سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم. اش كتعاودوا؟ شريتو الحولي ولا مازال؟ كاين شي غلا؟ كاين شي رخص؟ اش كاين؟ هو كاين الغلا، فالله يكون في العوان كلشي، والله يحسن العوان. الله يسهل الامور. توحشكم بزاف، كنبغيكم بزاف. بغيت نقول لكم شكرا على les commentaires، شكرا على ال partage، شكرا حتى الناس اللي مشات عندي من الفيسبوك، مشى من القناة مشات عندي الفيسبوك والعكس صحيح. فشكرا لكم بزاف البنات. هنايا انا جيت صايبت شعري وصايبت حجباني، ومن بعد غنمشي ناكل واحد الطاكوس بغيت نوريه لكم، خطير. هو حدا الصالون اللي دائما تنصوروا لكم وكنمشي عنده، هو مقابل معاه. خديت من عنده طاكوس، عرفتي كيحمق محلك. بغيت نوريكم العموريه اللي فيها، نتوما غتشوفوا. قلت لكم البنات، عرفتي واحد الطاكوس تيصايبو، هو راه مقابل مع الصالون اللي دائما كنقول اني كنوري لكم، وباش تعرفوا اكثر بغيتو طاكوس فهو مقابل مع الكوميساريه الكبيرة ديال اناسي. عرفتي تيبيعوا واحد الطاكوس كيبان لك مهور، فيه ميتكال، فيه ميدار، حتى البطاطا ما كتلقاوهاش زعما مضروبة بزاف كما كنلقاوها في معظم les snacks. كذلك الكمية تيعطيها وفيرة. المهم انا حمقني هاد الطاكوس، انا من عشاق الطاكوس، وكاينين شي بلايص ما كنكملش فيهم. شوفوا واش كنهضر لكم، شوفوا العموريه ديال الطاكوس، عرفتي راه عامر البنات. شوفوا بغيت نوريه لكم هكا، بغيت نوصل لكم هذاك الشيء اللي حسيت به في هاد الطاكوس. المهم البنات تغديت، بديت حوايجي، مشيت لدرب سلطان، او بالاحرى ماشي درب سلطان، درب ميلا فين كيتباعوا الثواب. مشيت خديت ثوب انا واختي انسان. البنات كما قلت لكم خديت انا ثوب، قلبنا بزاف وبزاف اللي سولني على جلابتي اللي حطيت لكم في ستوريات، ماشي في ستوريات وانما حتى réel، في التيك توك وفي الانستغرام فيسبوك. عامين خديتها من عند هاد السيد، ما صورت سميتو هكا، ولكن تيبيع شي اثواب كاميرا ما عطياش نهائيا الحق، لان التليفون عندي ماشي شي qualité. فبغيت نوريكم هاد الشيء. اختي خدات خضيضر، هاد البنات نوريكم اللي خدات اختي. انا خديت هاد الكرونه، ما هو كرونه، ما هو ماشي كرونه، ما عرفتش كيفاش نوصلوا لكم. واحد اللون هو اللي خارج دابا اصلا طنطوس، عرفتي الجو واعر واعر. انا خديت تحت، اختي خدات هذاك الخضيضر بحال الخضيضر الملكي، حتى واحد الخياطة واخا ما كملتش زعما على عملها، ولكن ماشي مشكل. البنات غنشاركو معكم واحد الكغاطان ديال البطاطا والدنجال والكفته. المهم ما بديتش معكم الاول. هنا عندي شوية الكفتة مشحره مع شوية البصله. هنايا البطاطا سلقتها ودرتها خازيتها بحال غندير purée، وندير شوية الملح. هنايا الدنجال قطعته هكا طويل، شرائح طويلة على بال باش درتوها انا في الفران، ما درتوش في المقله باش ما يشربش بزاف الزيت. هنا البطاطا بعد ما هرستها مزيان طحنتها هكا، غادي نشارك معكم اشنو غادي ندير فيها. عندي هنايا القزبر والمعدنوس والثومه بودر. شوية الكمون، شوية الابزار، شوية ديال التحميره، شوية زيت العود، زيت البلدية. وغادي ندير واحد لاصوص انا نشاركها معكم. البنات هاد لاصوص اللي كتعرفوا ديال طاكوس راه فيها الفرماج، المهم كتعلق زوينة واعر واعر. ماما زيدي شوية، ما بغيتش. لا زيدي ماما، نجمعها لك ديال سميتها واعرة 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 الصراحة واعرة، باش تذوقوها في les pâtes. غادي. غادي نخلط هاد المكونات كامله. راه كتجي فنه فنه بزاف. البنات غنبداو نهزو بحال هكا. البنات انا درت moule صغير، عندي كمية صغيرة، علاش؟ حيت كاينين غير حنايا جوج، داكشي علاش درت الكمية كلها قليله. كتهزيو بحال هكا كديريها كتلوي بهاد الطريقة كتحط. راه كتجي كتشهي بزاف. بعد البنات هنا la sauce tomate كنا كنعرفو نوجدوها، غادي نخويو عليه la sauce tomate. هنا عندي الكفتة كيف قلت لكم شحرتها بشوية البصله. انا راه ما درتش كمية كبيرة لحقاش عندي ال moule غير صغير وكاينه غير انا وفدوه. انا راه نسيت الكفتة تفكرتني فدوه. دابا ال fromage râpé البنات، كلشي عطا ديك القرمشه من الفوق وخلاها تحمر. صافي حطينا الفرماج، جبنا ال fromage râpé ديالنا من الفوق باش كيعطي ديك القرمشه وكيعطي يولي grillé. ومن بعد غادي نوجد ونشاركو معاكم كيفاش غيكون. المهم البنات حنا راه كاع ما كلينا ديك الغطا اللي صايبات ماما، لان جينا عند اختي لقيناها مصايبه لينا واحد الكسكروط مجموع فيه عشا مجموع فيه كلشي تيحمق. صورت لكم دابا نحط لكم في فيديو اخر. بغيت نحط لكم غير هاد ال tarte اللي صايبت لينا، جات خطيرة. انا ماشي من عشاق ان ال dessert يكون فيه les tartes وبحال هكا ما تنبغيش، mais هادي بالضبط جات شي حاجة واعرة، واحد المذاق لا في المنظر لا في المذاق لا في كلشي، جات تتحمق. البنات بغيت نقول لكم شكرا على les commentaires، شكرا على ال partage، كلشي تنشوفو. بغيت نقول لكم مرحبا بكم عندي في la page Facebook فدوى امل بلا حدود، دابا نحط لكم في صندوق الوصف. بغيت نقول لكم شكرا بزاف من القلب ليكم، وعواشر مبروكه. نتلاقاو في الفيديو الجاي، ميعادنا الفيديو الجاي.